العزيز الغفار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله الملك الحق المبين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا وله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان
بسم الله الرحمن الرحيم وأحسن الخلق أحسن ومن يعمل الصالحات فهو مؤمن ولا يخاف لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله موسى كلم الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله عيسى عبد الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله وسلم يا يا قيوم يا جلال السلام عليكم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا رب صل على محمد وسلم بسادات النبي محمد اللهم يا رب صل على محمد وسلم بسادات النبي محمد اللهم يا رب صل على محمد وسلم بسادات النبي محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم